السلام عليكم طلبة، مرحبا بكم في لاشين ديالكم طالب اوفيسيال. اليوم غنخدمو واحد التمرين مهم بزاف في الموديول ديال الميكانيك اناليتيك. غنخدمو بجوج ديال لي ميثود. غنخدمو بالميثود البي اف دي، البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك، و لا ميثود دو لاغرونج باش نجبرو لي زيكواسيون دو موفمون. دونك لو بيت ديال التمرين هذا قلنا هو سي détermination les équations de mouvement de, de mouvement. Donc les équations de mouvement. اول حاجه غنبداو بها غنجبروا الدوغري د ليبرتي د السيستيم. الدوغري د ليبرتي راه كيلعب واحد الدور كبير باش نجبروا ديك لي زيكواسيون دو موفمون. دونك نتوما عارفين باللي واحد السوليد باش نديفينيوه في ليسباس خصنا ستة ديال لي بارامتر. ان solide dans l'espace. دونك واحد السوليد خصو ستة لي بارامتر باش نديفينيوه في ليسباس، ولكن واحد السوليد في لو بلون لو بلون شحال خصنا د لي بارامتر؟ خصنا ثلاثة د لي بارامتر. دونك حنايا عندنا البلون هنا اكس و ايكغيك. دونك ماشي ليسباس، عندنا البلون وعندنا جوج لي سوليد. كاين واحد التيج دو ماس M2 et de longueur 2L ou de disque de masse M1 et de rayon R. هاد الرسور هذا ما كيتسماش سوليد. دونك خصنا N هنايا N égale هي 2 solide multiplié par 3 égale à 6. Pour déterminer le degré de liberté خصنا نجبرو les équations de liaison. مثلا باش نجبروا لي زيكواسيون دو ليزون خصنا ناخذ واحد البوان من كل سوليد. مثلا هاد الديسك هذا غنمشيو ناخذ لو بوين جي 1 لو سونتر دو غرافيتي. دونك جي 1 appartenant à disque. دونك لي بارامتر ديال سونتر دو ماس كاين اكس جي 1. شحال كيساوي اكس جي 1؟ هو لا ديستونس اكس ما كنعرفوهاش، و ايغريك جي 1 هو هذا اللي هو ار معروف. et la rotation de solide oméga هي في. دونك هادو هما ثلاثه لي بارامتر. دونك هاد ثلاثه لي بارامتر ملي كنعرفوهم صافي كنديفينيو واحد لو سوليد في لو بلون. غنمشيو ناخدو شي نقطه اخرى من الديسك، من السوليد الثاني. السوليد الثاني هو هاد لو تيج هذا. نقدروا ناخدو لو بوين جي 2 ونقدروا ناخدو لو بوين جي 1، بجوج بهم كينتميو لنا من السوليد. غنمشيو ناخدو جي 2 حسن، هما بحال جي 2 appartenant à tige. دونك لي بارامتر ديال جي 2 اكس جي 2 y جي 2 اي لو دوغري ديال هاد لا روتاسيون ديال هاد لاطيج اللي هي تيتا. دونك ثلاثه لي بارامتر ديما كيكون عندكم شي سوليد في البلون. دونك اكس جي 1 اكوا ايتيغال، غنمشيو غنحسبو من او حتى لجي 2. او جي 2 شحال كتساوي هي او اي بلس اي جي 1 بلس جي 1 جي 2. من هنا حتى لهنا بلس من هنا حتى لهنا بلس من هنا حتى لهنا. دونك كتساوي لنا او اي هي اكس 0 بلس اي جي 1 هي ار ايكغيك بلس جي 1 جي 2. دونك الا عملنا البروجيكسيون على الاكس كتجي لنا بويسك هنايا لا ديستونس ديالها هي 2 ال، دونك كتجي لنا ال سينوس تيتا، حيت هاد التيتا هادي كاينه مع الايكغيك لاصقه في ايكغيك. دونك هنايا غتعطينا البروجيكسيون على السينوس. دونك ال سينوس تيتا، وهنا غتجينا ناقص ال. هادشي اذا بروجيكتينا هنايا كيجي لنا هاد لو سونس هابط عكس ايكغيك. دونك ناقص ال كوسينوس تيتا اي 0. دونك او جي 2 كتساوي هي اكس بلس ال سينوس تيتا و ار موان ال كوسينوس تيتا و زد 0. دونك نكتبوها هنا اكس هي اكس بلس ال سينوس تيتا ار موان ال كوسينوس تيتا. صافي.
دونك هادو هما دابا غنحاولو نجبرو الدوغري د ليبرتي ونشوفو شحال من ايكواسيون دو ليزون عندنا وحده هادي كنعرفوها، ها جوج، ها ثلاثة. هادي ما كتسماش ليزون حيت هادي ما كنعرفوهاش، هاد اكس ما كنعرفوهاش، وهادو راه كيتكتب اون فونكسيون دابا اكس كيتكتب اون فونكسيون دو تيتا. اذا عرفنا هذا نقدروا نعرفوا هذا، واذا عرفنا هذا نقدروا نعرفوا هذا. دونك الدوغري د ليبرتي كيفاش كنجبروه؟ نجيو نعملوها هنا. الدوغري د ليبرتي كيساوي هو هاد ان هذا اللي كنا حسبنا موان لو نومبر ديال هاد لي زيكواسيون اللي جبرناهم، واحد جوج ثلاثة. دونك كنسميوها هكا. دونك 6 موان 3 égal 3. Donc ce sont des liaisons holonomes. Des liaisons holonomes, des liaisons holonomes, des liaisons holonomes. كاين واحد الليزون نون هولونوم حتى هي خصنا ناخدوها في الحساب، اللي هي لا فيتيس دو غليسمون ديال هاد لو ديسك هذا. دونك لا فيتيس دو غليسمون ديال الديسك بارابور ا R0 ايكال هي لا فيتيس ديال I appartenant à disque par rapport à R0 égal هاد I هادي لا فيتيس ديال هاد I هنا. إذا عملنا لوا دو ديستريبيسيون دو فيتيس غناخد واحد لو بوان كتنتمي لنفس لي J1 appartenant au disque par rapport à R0 plus اوميغا ديال الروتاسيون ديال ديك الديسك par rapport à R0 فيكتوريال برودوي فيكتوريال J1 I. دونك كتجينا وكتساوي زيرو، لا فيتيس دو غليسمون ديما كتساوي زيرو. دونك ايكال هي عندنا او زيرو جي ان شحال كيساوي؟ او زيرو جي ان او زيرو جي ان كيساوي او زيرو اي بلس اي جي ان كيساوي هو اكس اي جي ان ايكال ار زيرو. دونك كيساوي هو اكس زيرو بلس ار ايكغيك زيرو. دونك هادي هي او زيرو جي ان. دونك إلا ديريفيناها غتجينا هي اكس بوان اكس زيرو بلس اوميغا د الروتاسيون هي في بوان زد. هنا كاين الاكس زيرو، هنا الايكغيك زيرو، وهنا كاين عندنا الديسك. سوبوزون هنا اكس ان هنا ايكغيك ان. دونك اكس ان فيكتوريال ايكغيك ان سي زد زيرو، اكس ان فيكتوريال ايكغيك ان هي زد زيرو، و اكس زيرو فيكتوريال ايكغيك زيرو هي زد زيرو. دونك زد هو لاكس دو روتاسيون ديال هاد لو ديسك هذا. دونك في بوان زد زيرو فيكتوريال جي ان اي هي موان ار ايكغيك زيرو، موان ار ايكغيك زيرو. دونك زد زيرو فيكتوريال ايكغيك زيرو ديما عملو هادي اكس زيرو ايكغيك زيرو زد زيرو. عندنا زد زيرو فيكتوريال ايكغيك زيرو زد زيرو فيكتوريال زد زيرو. حنا كنرجعو هيدا. دونك الموان هي موان اكس زيرو. دونك اكس بوان اكس زيرو، هنا الموان مع الموان هي البلوس، دونك هي بلوس ار في بوان كلشي اكس زيرو. دونك لا فيتيس دو غليسمون كاينه على لاكس اكس زيرو كيساوي زيرو. دونك لا فيتيس دو غليسمون ديال الديسك بارابور ار زيرو. دونك هاد ليزون هادي كتسمى ليزون نون هولونوم. وحتى هي خصنا ناخدوها بالحساب. دونك لو دوغري د ليبرتي فينال كيساوي هو 3 غنقصو منها هاد ليزون نون هولونوم كتساوي جوج. دونك لي بارامتر ديال الدوغري د ليبرتي اللي غيكونوا هما اكس و تيتا. اكس و تيتا يعني ديك لي زيكواسيون دو موفمون اللي غنجبرو خصنا نجبروهم اون فونكسيون دو اكس اي تيتا. صافي تفاهمنا هنا. صافي دابا غنمشيو غنابليكيو في هاد لا فيديو هذا غنابليكيو لا ميثود ديال بي اف دي اللي كاملين بكم كتعرفوها. ملي غنساليو غنجبرو لي زيكواسيون دو موفمون غنمشيو غنطبقو لا ميثود دو لاغرانج وغنجبرو لي ميم زيكواسيون. يعني اذا لقينا لي ميم زيكواسيون دونك عندنا الطريقه ديال الكالكول صحيحه. دونك appliquons le PFD. le PFD كاملين بكم كتعرفوا بلي خصنا نابليكيوه على واحد السوليد.
كل سوليد بوحدو. كاين حنا عندنا جوج لي سوليد، دونك غنبداو بالديسك نابليكيو عليه